دونك بونجور، انا غنعاود ندير لكم هنا واحد لا فيديو باش نعاود نشرح داك الشيء من الاول. داك الدرس اللي درنا قلنا غتكتبوا التاريخ ديال لو جودي 26 مارس، غديروا برودكسيون اورال. دونك برودكسيون اورال غادي نريزوميو لو شابيتر من 7 حتى ل 12. شابيتر نيميرو 7 قلنا لو ناراتور سانتيروج سور لوتيليتي، لو ناراتور كيتسائل على لوتيليتي الفائده دو ليكريتور ديال الكتابه كي بو سوفي دوطخ. هاد الكتابة التكست اللي غيكتب هو يقدر ينقذ به ناس اخرين دوطخ تيت الوغ كي نو بو با سوفي لا سيان. عارفين هو ميمكنلوش ينقذ ديالو لا سيان، زعما الراس ديالو هنايا. قلنا في هذا لو شابيتر عندنا لو شون ليكسيكال دو لا ناتور، حقل الدلالي ديال الطبيعه. عندنا سولاي، عندنا برينتون، عندنا لو شون، عندنا لي فلور، عندنا لي زوازو، عندنا لي نياج الغمام، عندنا لاربر الشجر، وعندنا لا ناتور. هذا شون ليكسيكال. عندنا كيلكو فيغور دو ستيل اللي شنا بداو بلونتيتيز قال كو سولا سوف دي مالوغو، هذا الشيء خصو ينقد هاد البؤساء مساكن اللي هما انوسون اي كوبابل، يكونوا انوسون اللي يكونوا كوبابل، يعني بريء ومذنب. هنا لاحظوا كاين التضاد، دونك سي اون اونتي تيز دو لاغوني على لاكيل جو سوي كونداني. هاد لاغوني راه هي ديك سكرات الموت، يعني اللحظات الاخيره اللي كيعيشها الانسان هي لاغوني. عندنا لي نيميراسيون قلنا لو سوليي، le printemps, les champs pleins de fleurs, عندنا les oiseaux، عندنا qui s'éveille le matin، عندنا les nuages، عندنا les arbres. هادو كلهم عناصر ديال الطبيعة، les éléments de la nature اللي هي الشمس اللي هو فصل الربيع، اللي هما لي شون الحقول، اللي هما لي فلور الورد. عندنا لا ناتور الطبيعة، وعندنا les arbres الشجر، وعندنا لي نياج الغمام. هادو كلهم عناصر ديال الطبيعة. دونك درنا هنا واحد لي نيميراسيون. ندوزو لو شابيتر ماتنون، لو شابيتر نيميرو 8. عندنا ريزومي لو ناراتور كونت لو طون، كيحسب كونت هي كيحسب لو طون كي لوي ريست، الوقت اللي بقالو افيفغ باش يعيش. il découvre qu'il ne lui reste presque rien، اكتشف بانه فاش بقى تيحسب في الاخر تخلع، ما بقاش بغى يحسب في الاخير لان اكتشف ان ما بقات له والو، هو يوقف. فيغور دو ستيل عندنا لي نيميراسيون، قلنا لا كلاسمون، نيميروطاج، انغيسترومون. قال لك هناك ترتيب، هناك كيعطيو الارقام من الاوراق وتيقيدوا دوك الورقات اللي كيجيو، دوك الورقه اللي كتدخل المحكمه، اي ورقه كيرتبوها وكيعطيوها الرقم ديالها وكيعطيوها واحد كي انغيستريو كيسجلوها عندهم في الدفتر ديالهم. كار لا غيوتين اي كومبري، لان ديك لا غيوتين راه عامره. دونك عندنا هادو سو سون لي زوبيراسيون فيت ا لانتيريور دو لا كور دو جوستيس، يعني هادو العمليات اللي كيقوموا بهم لداخل في المحكمه. لوردر ديكزيكسيون اي، هذاك الامر بالترتيب بالاعدام راه الي مينيتي بالوقت. راه فاش كيعطيو الوقت ديال الاعدام كيعطيوه بالدقيقه، المينوت، يعني غيديجي داكشي راه مكتوب ميوني زعما كيكتبوا في الدفتر ديال داكشي النقي ماشي الوساخ. اكسبيدي من بعد كيصيفطوا، يعني اي قرار ديال الحكم تيدوزوا له هادشي كله، كيكتبوا فيه الدقيقه، كيكتبوا داكشي عندهم، من بعد كينسخوا داكشي في الريجستر الكبير، من بعد كيصيفطوا داكشي للناس المسؤولين. اي لو لوندومان دي لوب، يعني غدا مع الفجر. هادو عاوتاني دي زوبيراسيون اللي كيديرهم سورتو لو غريفي، غالبا الغريفي هو اللي كيدير هادشي، كيعطي هاد الشيء هذا لاي ورقه وصلاتو. عندنا لا ريبيتيسيون اللي هي قلنا ممكن نعتبروها لانافور، لان لانافور هي لا ريبيتيسيون فاش تعاود شي حاجه في الاول ديال العباره. دونك عندنا اي رونفوا تو او مينيستر تيصيفط داكشي، رونفوي كيصيفط لو مينيستر الوزاره، هنا الوزير ولكن تقصد بها وزاره العدل. كي رونفوا او بروكورور جينيرال اللي كيصيفط براسو داكشي البروكورور جينيرال، كي رونفوا او بورو كيصيفط. لاحظوا عندنا رونفوا كتعاود، دونك سيت اون ريبيتيسيون. عندنا شون ليكسيكال دو لا جوستيس، عندنا لاغي هنا كنقصدوا به الحكم، ولكن لاغي هو التوقف بصفه عامه، ولكن هنا كنقصدوا به الحكم. عندنا لو بورفوا دو اون داك الطلب ديال الاستئناف. عندنا الباركي واحد النوع ديال الاداره تما في المحكمه. عندنا لا كور داسيز، محكمه ديال هنا كنقصدوا به المحكمه لاسيز، هو داك اللي الجلسه كما تنقولوا بالدارجه ديالنا، ولكن تقصد بالمحكمه. عندنا لي البياسات، ولكن تقصد بهم الوثائق في المحكمه. عندنا لو مينيستر وزير، هنا كيقصد وزير العدل. عندنا لونغيسترومون التسجيل. عندنا الباس دروا، قلنا دوك لي فافور اللي ممكن يعطيوهم لك، يعني واخا ما كايناش تيخرقوا القانون، ولكن هي تعتبر براسها قانونيه بحال العفو. بورفوا، عندنا لي بروكورور جينيرال، المدعي العام، عندنا الغريفي، عندنا لو بوغو، عندنا البلاص دو غريف، لا شاربونت. هادشي كله راه شرحتو. هادو سو سون دي مو ابارتونون شون ليكسيكال دو لا جوستيس. Maintenant on passe au chapitre numéro 10, numéro 9 plutôt, 10 ناقص 1 يعني هي 10. عندنا résumé après avoir fait son testament، من بعد ما دار لو تيستامون ديالو. لو جون كونداني، داك لو كونداني نو ريفيل سي انكيتود، كيعبر لنا كيكشف لنا على دوك الهواجس ديالو، داك الشيء اللي مقلقو.
بروبو دي بيرسون حول دوك الاشخاص كي لاس ديغيغ لوي اللي غادي يخلي موراه. اش غيخلي موراه؟ il va laisser sa mère, sa femme et sa petite fille. Et il s'inquiète beaucoup يعني la personne pour laquelle s'inquiète بوكو هي لا في. الحاجه اللي كديرونجيه بزاف واللي مقلق عليها بزاف هاز لها بزاف هي سي سا بوفغ ماري اللي سميتها ماري. عندنا لي فيغور دو ستيل ممكن نهضروا هنا غراداسيون ديسوندونت، لا غراداسيون نازله، عندنا لا مير لا فام اي لونفون، وعندنا لا ريبيتيسيون اللي هي نقدروا نستعملوها لنا فوق اللي كتعاود في الاول جو ليس جو ليس جو ليس كتعاود 3 مرات، جو ليس اون مير جو ليس اون فام جو ليس ان انفون. عندنا هنا لي نيميراسيون قالك اون بيتيت في دو 3 ans دوس غوز فريل، دونك هنا لي نيميراسيون ما بين دوس وما بين غوز وما بين فريل، هادو دي زادجيكتيف. عندنا لا غراداسيون مونطونت، لا ريبيتيسيون، عندنا سون فيس سون ماري اي سون بير، عندنا سون كتعاود سي لا ريبيتيسيون. عندنا لا غراداسيون مونطونت عندنا فيس ماري اي بير هادو كيطلع في الترتيب. 3 اورفلان دو ديفيرونت اسبيس، عندنا لا ريبيتيسيون ديال 3 عاوتاني 3 جوج مرات يعاودها. عندنا لو شون ليكسيكال دو لا فامي، عندنا مير فام انفون اي فيس. عندنا لو روجيستر ولا لا طوناليتي ليتيرير اللي هما عندنا لو باتيتيك كيحاول ياثر في القارئ لان كيهضر على جبد بنته هنا وجبد مو مريضه وجبد مراته حتى هي مريضه ومو شارفه غادي تموت وكذا، دونك هنا عندنا تيحاول ياثر علينا سي لو باتيتيك. وعندنا ليغونيك هو قال لك بينير دي زينوسون، غادي على عاقبنا الناس انهم ابرياء سي لا جوستيس، اذا هذه العداله. دونك هنا بحال كيحشي الهضره للعداله، دونك راه ما يمكنش نعاقبوا الناس ونقولوا راه عداله، دونك راه تيقول العكس سي لونتي فراز. هذا سي ان ارغيومون كونتر لا بين دو مور، هذا نقدروا نعتبروه حتى واحد الدليل واحد الحجه ضد لا بين دو مور. دونك فوالا هذا لو هضرنا على الشابيتر 7 8 et 9. من بعد ندوزو لو شابيتر نيميرو 10 et bon courage.